السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. في فيديو اليوم باش نعملوا الكومبليت فيو، التاسك كومبليت فيو اللي يخلي لنا نماركيو تاسك كومبليتد. دونك خلينا نبداو. باهي نمشيو للفيوز دوت باي. هاني في البروجي متاعي كالعادة في الفيشي فيوز. كانت تلاحظوا فسخت الفيو متاع المرة اللي فاتت خاطر ماهوش تبع الخدمة متاعنا. احنا الفيو متاعنا شنو باش يكون؟ باش يكونوا complete view والديليت all والديليت completed. دونك الديليت تاسك كي وحدها لا ماهوش تبع الخدمة متاعنا. هاكا جست وريت لكم كيفاش تصير هاكا هو. دونك فسخت الفيو، فسخت في الاندكس هاك البوطون ديليت وكل، خليت كان تاسك بارك في اليورال كيف خليت كان الراوتينج متاع الاندكس، خاطر عنا فيو واحد اخر، فيو واحد برك سامحني. نخدمو السيرفر نشوفو وين قعدنا اخر مرة. قالك cannot import name delete task خاطر في اليورلز مازلت امبورتي لنا ما وسختوش، مش كراف الحكاية. باهي ريلودي خدم السيرفر جاوب باهي في بالي. نمشي للنافيجاتور، نمشي لوكال هوست. كما تشوفوا اللاب متاعنا تمشي جوا ريجل، اما معنا عاد فونكسيون جوست نزيدو لي تاسك. باهي نمشيو للفيوز ونبداو الفيو الاولاني اللي هو الكومبليت فيو تاع اليوم. فاين نسميوه كومبليت تاسك ياخو ريكويست وياخو الاي دي نتاع التاسك اللي باش تولي كومبليت. دونك تاسك اندرسكور اي دي. بالنسبه للبارامتر هذي خلينا نتفهموا في حاجه، نجم نسميه كما تحب، نجم نسميه تاسك اي دي، نجم نسميه اي دي، نجم نسميه بي كي، نجم نسميه تاسك بي كي كيما نحب، المهم حاجه تعبر. اما باش نبعدوا على اي دي خاطرو ريزيرفي نسميه تاسك اي دي. اول خطوه كما في الديليت تاسك، اول خطوه نجيبوا التاسك اللي حاجتنا بيها، نستعملوا الداتابيز كويري كما موجود لهنا. جست احنا كما المره اللي فاتت مش نستعملوا دوت اول، باش نستعملوا دوت جيت خاطرنا حاجتنا بتاسك واحده برك مش اللي تاسك الكل. دوت جيت بشنو باش نجيبوا التاسك؟ نجيبوه بالاي دي تاعها اللي هو التاسك اي دي اللي باسيبل بارامتر. نحطوا الفاريابل هذيا ولا لوبجي اللي باش نجيبوه هذايا في فاريابل نسميوه تاسك. دونك الخطوه الثانيه باش نعملوا احنا على التاسك هذيا باش نردوها كومبليتد. اش معناها نردوها كومبليتد؟ معناها كما في الموديل عندها فيلد كومبليتد بولين اللي هو بار ديفو فولس، نحبوا ردوا وانا نحب ردوا ترو. دونك اش نعمل؟ نجي هنا نقول تاسك دوت completed equal true. هيك هي بعد تاسك اللي بيجي هيك بعد ما بدلت فيه رديت الكومبليتد نتاعو فاليرها true، تعمل له سيف تسجله في الباز دي دوني باش يتسجل. كاو هذه هي. دونك تنشوفهم بعد اش نعملوا دايركت ولا. تو خلينا نمشي نخدموا اليو ار ال للفيو متاعنا كالعادة، نهزو كوبي كولي، نعمل باث واحدة اخرى نسميها complete سلاش نفس الحكاية integer والفاريابل اسمها task id هكا، متنساش سلاش في الاخر، فيرجيل ياخو فونكسيون complete task، متنساوش نبورتيوها الفوق. حاجة اخرى نعطيوها name، نعطيه name complete task، نسميه complete task ولا complete easy نسميه complete. بعد هذا نمشي للاندكس متاعي، نمشي قدام تاسك، رجع تاسك حاطة في ليان، انا معناها حاطة محصورة في باريز نجي للهاشريف متاع التاسك هاكي، نستعمل الدايناميك يو ار ال كما حكينا، تحل كيرلي بريس بورسنتاج، تكتب كلمة يو ار ال، تحل سنجل كوت، تجي في وسطها تكتب اسم اليو ار ال اللي تمشيله. كي تكليك على
على التاسك، واسم اليو ار ال اللي هو كومبليت باش يهزنا الدرس هذيا. به بصي هنا تنساش تسكر البورسنتاج والكيرلي بريس. نمشيو نشوفو تاون تستيو، نعمل ريفريش للاندكس، خلينو ريفيرس ماتش بالطبيعة، خاطر كما في اليو ار ال وكما في الفيو تهز معاها بارامتر واحدة اخرى اللي هي الاي دي، دونك متجيش تباسي هنا اليو ار ال وحده من غير الاي دي. الاي دي هنا ما يتباساش كما حكينا في المرة اللي فاتت، مش كما هيك معناها جي تاسك اندرسكور اي دي مش باسم البارامتر، لا تجي للوبجي اي دي اللي عندك في التمبليت اللي هو هذا، وتكسيدي للاي دي نتاعو ديريكت بوان اي دي. كونديسيون تقول اذا كان التاسك ديجا معناها كومبليتد خرجها لي معناها مشطبه. هو شنو اذا كان ماهيش كومبليتد خرجها لي في شكل ليان كما هكا، يهزني للفيو كومبليت باش تولي كومبليت التاسك. باهي انا كي باش تولي كومبليت باش نعمل حاجه بسيتاس نردها مشطبه تاسك، دونك اذا كان التاسك ماهيش كومبليت خرجها لي في شكل ليان باش ننزل عليها، بعد كي ننزل عليها وتولي كومبليت نحب تولي معناها تخرج لي مشطبه. دونك نعمل if ندور بالبرسنتاج if task dot completed اذا كان هي completed كيفاش باش تخرج؟ باش تخرج معناها عادي ماهيش ليان، ولكن شو نحطها في وسط هاش دو مثلا، ولا هاش برا هاش دو، في وسط هاش دو، والهاش دو هيك ايش نعطيها ستايل مثلا، ايش نعطيها؟ باهي ساعة نحلو ستايل، نعطيها تكست decoration line through، هذه حاجة في CSS تعطيك تولي مشطبة معناها line through. وكانت تحبوا تعطيوها background color ولا مش لازم خليها هيك. ما هي style text decoration line through، هذا إذا كان هي completed معناها كتاب التاسك completed خرجها مشطبة. else نزيد لها else، إذا كان هي not completed ايش تعمل؟ إذا كان هي not completed خرجها لي معناها في else مش هنا، لحظة برك بعد إذا كان هي مازالت مش completed خرجها لي في شكل الياء، ونجم نكليك عليها ونمشي للفونكسيون complete باش نكمل باش تولي complete باش نردها complete. نمشيو توا للاندكس نعمل ريفريش نشوفو وين وصلنا. قالك invalid، لحظة نسينا معملتش end if، ردوا بالكم. end if لحظة كيرلي بريس واحدة وبرسنتاج. تو كان نمشي نعمل ريفريش، نكليك على تاسك view to do views complete tasks returns none instead، ماشي حب ترى لازم نجيو للفيو complete task نعطيوه redirect كالعادة index. ما هي جماعة الرور نسيت معملش return هنا، تبت direct. توا كان نرجع للاندكس ونعمل ريفريش، توا تشوفوا اللي ولاو مفسخين خاطر نزلت عليهم كلهم كومبليت. كان زيد تاسك واحدة أخرى نيو تاسك ونكليك عليها شي يصير تتفسخ. دونك يا جماعة مبروك عليكم، نسموه عملنا معناها المين فانكشناليتي متاع الاب. دونك مازالت شويه فينيسيون كما نقولوا، شويه تاتشز ونكملوا الاب ان شاء الله. مازلنا باش نزينوا شوي. دونك نكملوا زوز فيو اخرين اللي هما ديليت كومبليتد و ديليت اول.
دونك نبداو delete completed define delete underscore completed. اش تعمل تاخذ ريكوست ساعة، اش تعمل فيو هذيا تجيب لي تاسك اللي الكومبليتد نتاعهم يقال ترو وتفسخهم. دونك كيفاش تصير الحكاية؟ فما التاسك الكويري اش تقول دوت اوبجكتس كالعادة. دونك دوت اوبجكتس دوت فلتر مش جيت دوت فلتر. خاطر شنو الفرق بين فلتر وجيت؟ جيت تجيب لك واحدة برك، وفلتر تجيب لك معناها بزايد، انا اللي تجيب لك لي تاسك اللي عندهم البارامتر اللي باش تحطها تو انتر بارانتيز. انا حاجتي completed ايجال ترو، معناها قلت له جيب لي التاسك اللي الفالير نتاع completed نتاعهم ايجال ترو. نحطهم في فاريابل كالعادة باش ما نغلطوش. نسميه تاسك رفع اس ولا نسميهم completed tasks completed tasks. بعد completed tasks as you can tell dot delete. دونك سهل برشا، جبت لي تاسك اللي completed نتاعهم true فسختهم. باش نعمل كالعادة return redirect للاندكس. هذه ديما تمشي. الفيو اللي بعد شنو هو؟ يفسخ لي تاسك الكليكا. دونك كوبي كولي نفعل completed نردها all delete all. نسميها all task ولا نسميها task صرفا اس كهو task dot objects. مش باش نستحق نفلتر شيء just dot all ناحية لي هذه. بعد tasks dot delete return direct index. نمشيو توا نمشيو توا URLs باش نعملو الراوتينج متاعنا كالعادة والعوايز. فيرجيل هنا ضابط لوتا باش ناخذ كوبي كولي. من بعد نجي نبدل هنا هذه اسمها delete completed وهذه اسمها delete all. نمبورت الفيوز به. هذه هنا name delete completed نفس الحكاية هنا name كيف قاعد جست نعمل دي بوتون في الاندكس نربطهم بالراوتينج هذاك. ويش نعملهم دي بوتون؟ نعملهم فوق تحت الفورميلير بالضبط. دونك بوتون ياخو delete all وهذا ياخو delete complete. البوطون هذا نحطوه في وسط باليز A باش يولي ليان. البوطون الاخر كيف هذه هزوها للاخر وهذه زاد نهزوها للاخر. هنا ياخو كالعادة dynamic URL single quote يهزنا الوين يهزنا الURL اللي اسمه delete all. نشيلوه منها كوبي كولي وهذا يهزنا delete completed. منساوش جست تسكروا هنا البورسنتاج والكيرلي بريس. نمشي للاندكس نعمل ريفريش نزيد التاسك اخرين
كنعمل ديليت اول يفسخوا الكل. وكنزيد تاسك واحدة اخرى، تاسك ا و تاسك دو، نشطب تاسك ا ونعمل ديليت كومبليت، تفسخ تاسك ا برك. هكا نكونوا كملنا الفيديو متاع اليوم. مش معاه عملنا فيو بفسخ يعمل التاسك as completed. عملنا زوز فيو اخرين يفسخوا الكومبليت تاسكس ويفسخوا التاسكس الكل. الاب نتاعنا الى حد الان نجم نقولوا كملنا كل شيء، مازال جوست شويه ستايلينج وفازات باش نزيدوا ندخلوا في الستاتيك فايلز والسي اس اس وكل. دونك ملتقانا الفيديو الجاي وباي باي.